الكريم وعلى آله وصحابته أجمعين. الحمد لله رب العالمين، يحب المتقين ويضاعف الأجر للعاملين المخلصين. نحمده سبحانه وتعالى ونشكره ونستعين به ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا ونستفتح بالذي هو خير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولي من أطاعه على وعظيمنا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من دون خلقه وخليله، إمام المتقين وسيد المجاهدين وقدوة الخلق أجمعين، القائل صلى الله عليه وسلم في حديثه الشريف قال لأصحابه: أنا أتقاكم لله وأعرفكم به وأشدكم له خشية. صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الذين أخلصوا في عبادتهم لله عز وجل واتقوه حق تقواه، مهتدين في ذلك برسولهم وهاديهم ونبيهم ومعلمهم المصطفى صلى الله عليه وسلم، فسعد بخيري الدنيا والآخرة. أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. أما بعد، ففي كتاب الإسلام الخالص يقول الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. فيا أتباع محمد عليه الصلاة والسلام، إذا نظرنا إلى القرآن الكريم نظرة تأمل وتدبر وتمعن نجد أن هناك آيات كثيرة مباركة نزلت على رسول الله صلى الله عليه وسلم، كلها حث للمؤمن على طاعة الله وتقواه وامتثال أوامره واجتناب نواهيه. وتلك آية كريمة مباركة يأمرنا فيها الحق جل وعلا بتقواه في كل وقت وحين. فإن أتانا الموت بغتة، الرسول صلى الله عليه وسلم يقول: احذروا التسويف، أي تأخير العمل الصالح، فإن الموت يأتي بغتة. فإن أتانا الموت فجأة لا تخرج روحنا إلا مؤمنة بالله مسلمة له. فيقول عز من قائل: يا أيها الذين آمنوا، نداء من قبل الحق جل وعلا لمن هذا النداء؟ للمؤمنين الصادقين في إيمانهم، لأن معنى آمنوا أي صدقوا بالله وأخلصوا له العمل. طبعا أن رب النداء نفس الله ورسول هذا الهمم لكي يستعد الإنسان لما يلقى عليه من أوامر أو نواهي. يا أيها الذين آمنوا، نعم يا ربنا، اتقوا الله، أي راقبوا ربكم واعلموا أنه مطلع عليكم وهو معكم أينما كنتم في كل زمان ومكان، يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون وكان الله عليكم رقيبا. إذا كما صفات المتقون
ومن هم المتقون؟ لقد ذكر الله سبحانه وتعالى بعض صفات الاتقياء في اول سورة البقرة، وفي مقدمة هذه الصفات انهم يؤمنون بالغيب، فالغيب لا يعلمه الا الله وحده، وانهم يقيمون الصلاة اي يؤدونها في اوقاتها المعلومة مستوفاة الاركان والشروط بخشوع وخضوع لله رب العالمين، وانهم لا يبخلون على الله باموالهم وينفقون على فقرائه مما رزقهم الله معتقدين ان هذا هو حق الله عندهم، وجازمين بان المال في الحقيقه انما هو مال الله، وانه امانه عندهم ووديعه مسترده، فما المال والاهلون الا ودائع، ولا بد يوما ان ترد الودائع. ومن صفاتهم ايضا انهم يؤمنون بالقران المنزل على رسول الله صلى الله عليه وسلم، كما يؤمنون بالكتب السماويه السابقه التي انزلها الله على من سبقنا من الانبياء والمرسلين، ثم هم الى جانب ذلك على يقين جازم من امر اخرتهم، اي يؤمنون بالبعث بعد الموت. ومن هنا جعل الله صلاحهم الثاني، وجعل الله لهم الفلاح الثاني، وشهد لهم بانهم على طريق الهدايه والرشاد. فاستمع معي يا اخي المسلم الى كتاب الله عز وجل وهو يتحدث عنهم ويصف اخلاقهم ويبالغ في وصفهم والثناء عليهم، فيقول الله عز من قائل: ذلك الكتاب لا ريب فيه، اي القران الكريم لا شك فيه، لانه منزل من رب العالمين على قلب اشرف المخلوقات وسيد الرسل وخاتم الانبياء محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، فيه هدى للمتقين. فمن هم المتقون وما اوصفهم؟ الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاه ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما انزل اليك اي يا محمد وهو القران الكريم، وما انزل من قبلك والكتب السماويه السابقه كالتوراه لموسى والانجيل عيسى، وبالاخره هم موقنون. إذا جزاؤهم أو ثوابهم عند الله أولئك على هدى من ربهم ورحمة وأولئك هم المفلحون، أي الفائزون بالسعادة في الدنيا والآخرة. ولعل هذا هو السر في أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان دائما يوصي أصحابه بالتقوى ويرغبهم في التمسك بها. ولقد جاء في كتب الحديث ان سيدنا ابا ذر الغفاري رضي الله تعالى عنه وارضاه جاء الى رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال له: يا رسول الله اوصني. فطلب من رسول الله عليه الصلاه والسلام ان يفيد وقايا تنفعه في الدنيا والاخره. فبما اوصاه الرسول الكريم عليه الصلاه والسلام؟ اوصاه اول ما اوصاه بتقوى الله عز وجل، فقال له: اوصيك بتقوى الله فانها راس الامر في السر والعلن، وجعلته رقيبا عليك وخفت منه، كتب الله لك السعادة في الدنيا والاخره. لان تقوى الله بدعات، عليك بتقوى الله فانها راس الامر كله، وعليك بتلاوة القرآن فإنه نور لك في الأرض وذكر لك في السماء. فقال أبو ذر: جئني يا رسول الله. فقال له الرسول: إياك وكثرة الضحك فإنه يميت القلب.
فقال ابو ذر زدني يا رسول الله. فقال له المصطفى عليه الصلاة والسلام قل الحق ولو كنت مرا. قل الحق والزم الصدق دائما حتى ولو كان على نفسك واقاربك ووالديك. يا ايها الذين امنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على انفسكم او الوالدين والاقربين. قل الحق ولو كان مرا ولا تأخذك في الله لومة لائم. يعني اعمل بما يرضي الله واشهد بما رايت وفي الحق والصدق ولا يهمك لو اللائمين من الناس. فقال ابو ذر زدني يا رسول الله. فقال له المصطفى عليه الصلاة والسلام عليك بالسمع. انت السكوت، لا تتكلم فيما لا يعنيك، ما تتكلمش الا فيما يفيد، فكنت كثرت الكلام وكثير الكلام كالبغضاء والخطأ في الكلام بالكلام مقصودا. لا ابدا. رحم الله امرؤا سكت فسلم او تكلم فغضب. فالانسان اذا كثر كلامه كثر خطأه وبالتالي يتعرض لغضب الله سبحانه وتعالى. وهل يسب الناس في النار على وجوههم الا حصائد السنتين. قال له علمت بالصمت الزم السكوت، لا تتكلم الا فيما يفيد، فانه مطردة للشيطان وعون لك على امر الدين. والرسول الكريم عليه الصلاه والسلام وقال قليلا به ولا تتدخل فيما لا يعنيه، بل تشبه النار وكثر الكلام لانك ربما تتكلم من كلمه لا تلقي لها بالا فقد عرف عناها فتهوى بها في النار 70 خريفا. فقال ابو ذر اثني يا رسول الله. فقال له المصطفى عليه الصلاه والسلام عليك بحب الفقراء والمساكين والدنو منهم. فقرب للفقراء والمساكين وجارسهم وتوسل اليهم فمن ثواب الله تعالى ورضاه. ولذلك يقول كان الرسول صلى الله عليه وسلم يقول في دعاء الشريف اللهم احييني مسكينا وامتني مسكينا واحشرني في زمرة المساكين. فقال ابو ذر اثني يا رسول الله. فقال له المصطفى عليه الصلاه والسلام لا تنظر الى من هو فوقك يعني اعلى منك مالا وجاها، وانظر الى من هو دونك اي اقل منك مالا وسلطانا وجاها، فانه اجدر ان لا تشتري نعمه الله تعالى عليك. يقول الرسول عليه الصلاه والسلام في حديث الشريف من سره ان يكون اعز الناس فليتق الله، ومن سره ان يكون اقوى الناس فليتوكل على الله، ومن سره ان يكون اغنى الناس فليكن بما في يد الله او تكن منه بما في يده. وليلنا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم جالسا مع اصحابه ذات يوم اذ اقبل عليه اعرابي وقال له يا رسول الله اني رجل مسلم ومؤمن وموحد والحمد لله ولا ازيد على الصلوات الخمس. انا المؤمن والشاهد في حياتي كل حاجه، ولكن لا اصلي الا الصلاه فقط، ولا اصلي اي ركعه تطوع، ولا اصوم الا شهر رمضان فقط، ولا اي تطوع، وليس المال احج به او انفق منه في سبيل الله، فأين أنا إذا مت؟ هل يا ترى سأكون في الجنة أم في النار؟ فقال له المصطفى عليه الصلاة والسلام أنت في الجنة إن شاء الله. فقال له الأعرابي في الجنة معك يا رسول الله. فتبسم النبي صلى الله عليه وسلم بقوله وسكت قليلا ثم قال له نعم تكن معي في الجنة ولكن بشروط. ما هذه الشروط يا سيدي يا رسول الله؟ قولوا جميعا اللهم صل وسلم وبارك عليه تسعدوا في الدنيا وتفوزون بشفاعته صلى الله عليه وسلم في الاخره يوم لا ينفع مال ولا بنون الا من اتى الله تعالى بقلب سليم. لننظر الى هذه الشروط
ولكي نعمل بها ونعمل بمقتضاها لكي نكون رفقاء لرسول الاعظم صلى الله عليه وسلم في الجنه. اول شرط ايه؟ اول شرط تكون في الجنه بشرط ان اتقيت الله عز وجل، اي جعلت بينك وبين عذاب الله وقاله في ايه؟ بفعل ما امرك الله به والبعد عما نهاك الله عنه، وراقبت ربك آلاء الليل واطراف النهار، واخلصت له بالعباده، واخلصت للناس اي لعباده بالقول والعمل. بالشرط او الشرط ان اتقيت الله عز وجل، وبشرط ان تطهر قلبك من الحقد والحسد والكل والضغينة والكراهية وإصدار السوء للآخرين. وبشرط إن حفظت بصرك من النظر إلى محارم الله، وحفظت لسانك من الكذب والغيبة والنميمة والخوف في أعراض الناس، وحفظت بطنك وفرجك من الفواحش والحرام، وألا تحتقر مسلما. حتى تصل هي البحث اللي هي الصدقة خطير، لا تحتقرش ابدا اي واحد مسلم مهما كان جميل الصورة او رفض الثياب، لانه ربما يكن بينه وبين الله عنار، ربما يكن عند الله عز وجل افضل منه. ما تستمعش ابدا لاي انسان ابدا، لان الله لا ينظر الى صوركم ولا الى اجسامكم ولكن ينظر الى قلوبكم. وكل الشيء الوحيد الذي يعرف اكثرهم هو تقوى الله عز وجل. ان اكرمكم عند الله اتقاكم، اي اشدكم له خشيه. يعني ولذلك قرات الكلام ده في المنتصرين: رد اشعث اغبر مكسور بالابواب، لا يكون له مال ولا يهتم به، وهذا لو اقسم على الله عز وجل لاضره، اي لو دعا الله لاستجاب له دعاء. لا تحتقر فالا تحتقر المسلم. فقال الاعرابي: والله لافعلن ذلك كله يا رسول الله. قال: ان فعلت كل هذه الشروط وحققتها ستكون معي في الجنة ان شاء الله. فقال الاعرابي: والله اقسم لرسول الله صلى الله عليه وسلم، قال له: والله لافعلن ذلك كله يا رسول الله. فقال له الرسول عليه الصلاة والسلام: اذا فلك عند الله سؤلك، اي فيحقق الله لك مطلبك وتكن معي في الجنة. ثم تلا الرسول قول الحق جل وعلا: وإن تطيع وتتقى فإن ذلك من عزم الأمور. انظر يا أخي المسلم كيف جعل الرسول صلى الله عليه وسلم تقوى الله عز وجل في مقدمة وقاياه. لماذا؟ لأنها اتقاء كل ما يضر بالدين والدنيا، وذلك يترسخ في 4 أشياء. لخص الامام العلي التقوى عندما يقول عنها لخصها في 4 كلمات. قال: الخوف من الجليل، ان يخاف الله الانسان من ربه تبارك وتعالى ان يطيعه ولا يعصه ابدا. الخوف من الجليل. والعمل بالتنزيل، اي بما جاء في كتاب الله وسنه رسول الله صلى الله عليه وسلم. والرضا بالقليل، ارضى بالقليل الذي قسمه الله لك فكن اغنى الناس. والاستعداد ليوم الرحيل، وذلك بالاعمال الصالحه الخالصه لوجه الله سبحانه وتعالى. فاحرص يا اخي المسلم دائما على تقوى الله، واكثر من التزود بها وتزودوا، فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. فما أحسن قول القائل في فضلها: تزود من التقوى فإنك لا تدري إذا جن ليلا هل تعيش إلى الفجر. تزود دائما بتقوى الله وراقبه دائما، فهذا جدا من
يطلع عليك الليل بظلامه هل سيطلع عليك الفجر ام لا؟ فكم من صحيح مات من غير علة وكم من عليل عاش حينا من الدهر. كم شاهدنا من صحيح سليم قوي لا تدري ان يمرض، وكم شاهدنا من مريض ينتظر موته ولكنه يشفى بأمر الله سبحانه وتعالى ويعيش سنين عديدة. تزود من التقوى فإنك لا تدري إذا جن ليل هل تعيش إلى الفجر. فكم من صحيح مات من غير علة وكم من عليل عاش حينا من الدهر وكم من صغار يرتجى طول عمرهم وقد دخلت اجسادهم ظلمة القبر. وكم من فتى يمشي ويسكت ساهوا وقد نسجت اجساده وهو لا يدري. وكم من عروس زينوها لزوجها وقد قبضت ارواحهم ليلة القدر اي في ليلة الكتاب. فاتق الله يا اخي المسلم وحافظ دائما وابدا على طاعة الله وتقواه في كل وقت وحين تكن من السعادة في الدنيا والآخرة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اتق الله حيثما كنت. اتق الله تلك تقوى دائما وراقبه في كل زمان وفي كل مكان. واتبع السيئة الحسنة تمحها ان الحسنات مثل السيئات لذلك ذكرى للذاكرين. وخالق الناس بخلق حسن اي عامل الناس عباد الله معاملة دينية طيبة قابلة او كما قال التائب من الذنب كمن لا ذنب له والتائب حبيب الرحمن ولكن الهداية يستجب لكم. الحمد لله. عباد الله اتقوا الله فإنكم عليه تعرضون واخلصوا له الاعمال فإنكم عنها مسؤولون وعليها محاسبون. واعلموا ان الله تعالى صلى على نبيه في كتابه المكنون وامركم بذلك فاذكروا صلوته عليه تكون من الفائزين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وارض عن الأربعة الخلفاء وبقية العشرة الكرام وأزواج نبيك المصطفى وعن الأنصار والمهاجر إلى يوم الدين. أيها المسلمون أحباب المصطفى الكريم صلى الله عليه وسلم، لقد تحدثت معكم في الجمعة الماضية عن أهمية البر بالوالدين، وعرفنا كيف نؤدي حق والدينا بأكمل وجه يرضي الله ويرضي رسول الله صلى الله عليه وسلم. فلو أننا اتقينا الله حق تقواه لأخلصنا لوالدينا وأقاربنا وأهل ديننا ووطننا. ولا تظن يا أخي المسلم أن حق والديك سقط عنك بمجرد وفاتهما. وحتى تقول النبي الله قلت ولا أولدي لا أبدا، بل إن حقهما عليك ممتد إلى ما بعد الوفاة. فلقد جاء رجل من بني سلمة جاء إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال له يا رسول الله هل بقي من بر أبوي شيء وبرهما به بعد مماتهما؟ فماذا قال المصطفى الكريم عليه الصلاة والسلام؟ رسول الله والدي لا تصرف هل هناك حقوق على أوجيه ويجيها لهما بعد وفاتهما؟ فقال له المصطفى صلى الله عليه وسلم نعم، الصلاة عليهما أي الدعاء لهما والاستغفار لهما وطلب الرحمة لهما من الله عز وجل كما قال تعالى في محكم كتابه وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. الدعاء لهما والاستغفار وتنفيذ عهدهما من بعدهما أي تنفيذ وصيتهما وصلة الرحم التي لا توصل إلا بهما
وإكرام صديقهما. وحتى من ساعاتهم تحضروش بالحكم ويا أباك يقول سموا أنت بعد أبيك وبهذا تقول قد أديت حق وجدت عليك بعد مناسك. وصلة الرحم التي لا توصل إلا بهما إكرام صديقهما. أكرم صديق أبيك وبهذا تقول قد فررته وأديت له حقه بعد مناسك. ولذلك يقول الرسول عليه الصلاة والسلام في حديثه الشريف إن أبر البر صلة الولد أهل أبيه. طبعا بعد مناسك. ولقد مر العيد بالمسلمين فهل تذكر المسلمون تلك الصورة الحية الجميلة للبر بالوالدين؟ هل تذكر المسلمون قول الخليل ابراهيم لابنه اسماعيل عليهما وعلى نبينا افضل الصلاة والسلام حينما جاء اليه في يوم من الايام وقال له يا بني اني ارى في المنام اني اذبحك فانظر ماذا ترى. حدث هذه القصة والصديق كما تعلمون احد من شبابنا هذه الايام هذا كان الدنيا هذه يعرف كان كسب ولعب وفصل الى ذلك. ولكن الابن الصالح اجاب على القول ولم يجد شكا ولا نفرا من ان يرضخ لقول ابيه ويستسلم له وهو يقول يا ابا تفعل ما تؤمر ستجدني ان شاء الله من الصابرين. هذا هو البر بالوالدين في اعلى صوره واسمى معانيه. فأين نحن من ذلك؟ وفقنا الله جميعا الى ما يحب ويرضى. وسبحانه من لو شاء لقضى على الاهواء وانار البصائر واحيا الضمائر وهدى الناس جميعا الى الصراط المستقيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من يوم الجمعة الا وفيه ساعة اجابة وارجاها ان تكون هذه الساعة. اللهم اعطنا ولا تحرمنا ويسرنا ولا تؤثر علينا واكرمنا ولا تهنا وكن لنا ولا تكن علينا وارفع مقتك وغضبك عنا. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا وانصرنا على جميع اعدائنا وارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه واهدنا يا ربنا دائما وابدا الى طاعتك واعننا عن معصيتك ووفقنا ووفق ولاة امورنا الى ما فيه خير البلاد والعباد يا اكرم الاكرمين ويا خير المسؤولين. اغفر اللهم للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات انك يا مولانا سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. واجعل بفضلك هذا البلد امنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين اجمعين ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا يا ارحم الراحمين ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا واجعلنا جميعا من الذين تجري من تحتهم الانهار في جنات النعيم دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام واخر دعواهم الحمد لله رب العالمين. عباد الله ان الله يأمر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العلي العظيم يذكركم واستغفروه يغفر لكم واقيموا الصلاة. الله اكبر الله اكبر اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة. الله اكبر الله